السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلاب تالتة ثانوي، أهلا بيكم. رجعت لكم تاني مع chapter 4 من قصة Great Expectations أو آمال عظيمة. ومعلش اتأخرت عليكم شوية أنا عارف. هنبدأ بقى أول حاجة بالفوكابلر بتاعنا from now on، معناها من الآن فصاعدا، اللي هو بالبلدي كده من هنا ورايح. from now on في الطريق، يعني on the way Christmas dinner اللي هو عشاء ليلة رأس السنة اللي هي Christmas. get darker يعني يظلم أو يصبح مظلمة، الدنيا تضلم يعني. act strangely يعني يتصرف. act معناها يمثل أو يتصرف، فمقولك act strangely يعني يتصرف بغرابة أو بطريقة غريبة. strange غريب، strangely يعني بطريقة غريبة، ده الأدفيرب بتاعها. on my return to يعني عند عودتي إلى، وأنا راجع من كذا يعني. a crowd of يعني زحمة أو حشد. suspect يعني يشتبه فيه. proof يعني دليل أو إثبات. unable to speak يعني غير قادر على الكلام. hammer يعني شاكوش أو مطرقة. improve يعني يحسن أو يتحسن. member يعني عضو، بس عضو في جماعة أو فريق أو كلام من ده. household يعني أهل المنزل أو الأسرة، اللي هو أهل البيت يعني household. lead a different life يعني يعيش حياة مختلفة أو يحيا حياة مختلفة. upset يعني يزعج أو يضايق. be worth effort يعني يستحق المجهود. make a mistake يعني يغلط. my heart was set on يعني قلبي كان متحمسا إلى، كنت مستعد لكذا أو كنت متحمس لكذا يعني. stranger معناها شخص غريب. privately يعني بس stranger شخص غريب، حد مش من المنطقة يعني. privately يعني بطريقة سرية أو بطريقة شخصية، حاجة بعيد عن الناس يعني. expectations يعني توقعات أو تطلعات أو طموحات أو آمال. property يعني ممتلكات أو عقار. condition يعني شرط. benefactor يعني ولي النعمة أو فاعل خير. benefactor اللي هو بيتكفل بحد يعني بيصرف عليه أو كده. make no difference يعني ما بيعملش فرق أو مفيش فرق أو لا يحدث فرقا. congratulate جاي مع يهنئ، اللي هي congratulations جاية منها اللي هي ألف مبروك يعني. delighted يعني مسرور أو فرحان زي happy كده. interest يعني في الواقع أو في الحقيقة. poor education يعني تعليم سيء، مش تعليم فقير، اللي هو تعليم على قده يعني. طيب benefactor قال لك ايه؟ هو مين البينيفاكتور؟ قال لك a person who gives someone money to help them improve their life. حد بيدي لحد تاني فلوس عشان يساعدهم ان هم يحسنوا حياتهم، فاعل خير او متصدق يعني. be worth the effort قال لك something that is useful or good but difficult to do، حاجة مفيدة بس صعبة شوية. expectations قال لك feelings that good things will happen، انك تحس ان حاجة كويسة هتحصل يعني. from now on an action that starts at a specific point in time and continues into future أو into the future، حاجة بتبدأ في وقت محدد وبتكمل، اللي هو من هنا ورايح، من دلوقتي ورايح يعني زي ما بيقولوا. my heart was set on when you really want something or want to do something، انك تبقى عاوز حاجة او عاوز تعمل حاجة، انك تبقى مصمم على حاجه او عازم على حاجه او ناوي على حاجه يعني. proof اللي هو دليل او اثبات، قال لك an object for or some information that shows something is true، حاجه او معلومه تاكد على صحه حاجه او عدم صحتها عموما. property معناها ملكيه او ممتلكات، قال لك a building that belongs to you، مبنى يخصك. طيب شابتر بقى يبدأ بيقول لك ايه. when I visited Miss Havisham the next day، لما رحت تاني يوم عند Miss Havisham I was sorry that Stella wasn't there، رحت يا عيني ما لقيتش ستيلا اللي كانت دايما بتهزقه وبتعامله معامله زفت دي، راح ما لقاهاش وكان زعلان ان هو ما لقاهاش يعني. Miss Sarah pocket opened the door to me، Miss سارة فتحت لي الباب. فبتقول له what do you want، عاوز ايه؟ what do you want Miss Havisham said angrily، فمس هافيشام بتقول له انت عايز ايه من هنا؟ I hope you don't want anything from me because you will get nothing، اتمنى انك ما تكونش جاي مستني تاخد مني حاجه لاني مش هديك حاجه يعني. I don't want anything، قال لها انا مش عايز حاجه. I have come to say thank you for my apprenticeship، طبعا زي ما احنا عارفين هي ادت فلوس لجوز اخته عشان يعلمه معاه يعني، وكان بقى الصبي بتاعه او المتدرب عنده بقى اسمه apprenticeship. فبقول له والله مش عايز منك حاجه، انا بس كل جاي عشان اشكرك عشان انتي ساعدتيني ان انا اكون متدرب عندي يعني. قالت له well طيب ماشي. from now on من هنا ورايح come to see me once a year on my birthday، من هنا ورايح ما تجيليش الا مره واحده كل سنه في عيد ميلادي بس.
فقال لها I promised that I would. قال لها خلاص تمام اعمل لك اللي انت عايزاه من عينيا. You're looking for Stella aren't you؟ انت بتدور على ستيلا؟ Miss Havisham continued. كملت كلامها بقى بتقول انت بتدور على ستيلا. She has gone away for her education and she will become a lady. Do you feel that you have lost her Bib؟ قالت له لو بتدور على ستيلا هي خلاص راحت عشان تكمل تعليمها وتبقى بقى سيدة من الطبقات العليا بتاع المجتمع يعني. انت حاسس ان انت مشتاق لها او حاسس انك مفتقدها يعني يا باب؟ شيلا قامت ضحكة and I didn't know what to say. فمش عارف ارد عليها اقول لها ايه الهبلة دي. Then she asked me to leave. بعد كده قالت لي يلا امشي من هنا. So I set off for home. خدت بعضي وروحت على بيتنا. On the way وانا في الطريق I met Mr. ووبسل. قابلت مستر ووبسل one of the guests from that Christmas dinner a few years ago. واحد من الضيوف اللي كانوا موجودين على عشاء عيد الميلاد من كام سنة. اللي هو امتى ده بقى؟ اللي هو لما بعد ما بيب ساعد المسجون اللي كان في المستنقع والبوليس راح خبط عليهم، الناس بقى اللي كانوا قاعدين مستنيين ياكلوا فطيرة الجبنة اللي هو بيب سرقها دي، ده واحد منهم بقى اللي هو مستر ويبسل ده. one of the guests from the Christmas dinner a few years ago and we walked together. فتمشينا مع بعض. It was getting darker now. الدنيا كانت بدأت تضلم. المغربية دخلت يعني. In the mist وفي الضباب a man came slowly towards us. لقينا واحد جاي ببطء كده ناحيتنا and we realized it was Arlick. وأدركنا إن الشخص ده كان Arlick. He told us that some more convicts had escaped from the prison ship. وقال لنا كمان ان في شويه متهمين هربوا تاني من السفينه زي اللي كانوا هربانين في اول القصه خالص. And he seemed to act strangely as he walked with us along the road back. وكان بيتصرف بغرابه او بطريقه غريبه جدا طول ما هو ماشي معانا واحنا راجعين في الطريق. On my return to the house وانا راجع بيتي بقى I was surprised to find a crowd of people in the kitchen. لقيت في زحمه ناس كتير واقفين في المطبخ عندنا. While Joe had been out that evening. جو ساعتها كان بره البيت في المساء في الأمسية دي. Someone had broken into our house and they had hit Mrs. Joe on the head. حد دخل اقتحم البيت وخبط ميسيس جو اللي هي أخت بيبتا على دماغها injuring her badly. وجرحها جرح قوي أو جرح كبير. Nothing had been taken. مفيش حاجة اتاخدت من البيت. But a convict's leg irons lay on the floor. ولكن زي ما قلت لكم الكلبشات اللي كانت بتبقى في ايديهم وفي رجليهم، كلبشات بقى اللي كانت في رجليه دي كانت مرمية على الأرض في البيت. I immediately remembered the convict that I had helped 2 years before in the graveyard. افتكرت ساعتها الراجل اللي أنا ساعدته من سنتين في المقابر الحتة اللي جنب المستنقعات. However, I felt sure that the person who committed the crime wasn't him. مع إن أنا كنت متأكد إن الشخص اللي عمل الجريمة دي اللي خبط أخته يعني على دماغها وكلام من ده ما كانش هو نفس الشخص اللي أنا ساعدته. I suspected Arlick because he had been so angry with my sister. شكيت في أرليك لأنه كان غضبان جدا من أختي. However, I had no proof. ولكن ما كانش عندي أي دليل على الكلام ده، مجرد تنبؤ. Mrs. Joe was unable to speak or walk again after the attack. بعد ما اتخبطت الخبطة والخضة والخضة مع الخبطة خلوها خلاص لا قادرة تتكلم ولا قادرة تمشي. But she could draw. بس كل اللي قدرت تعمله إنها ترسم. And one day وفي يوم من الأيام she drew a hammer. رسمت صورة شاكوش. Betty and I knew at once that the hammer means the blacksmith's hammer. عرفنا في ساعتها أو اكتشفنا أو توقعنا إن الشاكوش ده هو شاكوش الحداد which meant أرليك اللي مقصود بيه أرليك. أرليك ده زي ما قلنا اللي كان شغال مع جو جوزها وكان بيكره بيب جدا، وكانت برضو أخت بيب كانت بتعامله معاملة وحشة فكان برضو بيكرهها. When Mrs. Joe was able to sit in the kitchen again ولما بقى عندها المقدرة إن هي تقعد تاني في المطبخ we could see that she was scared of him. كانت خايفة منه جدا اللي هو مين؟ أرليك. مش هتبقى خايفة من المطبخ وبعدين المطبخ ما تقالش عليه ما تقالش عليه هم يتقال عليه طيب Mrs. Joe couldn't hurt me now and because Joe needed help in the house. Mrs. Joe خلاص ما عادتش بتعرف تضربني زي الأول وطبعا جو بقى محتاج حد يساعده في البيت، شغل البيت بقى الطبيخ والغسيل والكنيس وكلام من ده. مين بقى اللي يعمل الكلام ده؟ بيب. Biddy came to cook and clean for us. لا ده جاب بيدي عشان تعمل لهم الكلام ده. At last my life was improving. حياتي بدأت تتحسن شوية. طبعا خلص من زن أخته وضربها فيه كل شوية. Some years passed. عدى كام سنة كده and I continued my apprenticeship as a blacksmith. وكام سنة عدوا وأنا لسه زي ما أنا بتدرب
عند في ورشة الحدادة دي. My visits to Miss Havisham's house continued once a year. فضلت برضه أروح أزور مس هافيشام مرة كل سنة زي ما هي قالت لي. It seemed as though time وتقريبا على الرغم يعني ايه بمرور الوقت like her old clocks had stopped there. الساعات اللي كانت عندها في البيت كلها عطلت ووقفت. I didn't see Stella again during that time. وكذا مرة اللي أنا رحت فيهم ما شفتش فيهم ستيلا خالص. Although I often thought of her. على الرغم من إن أنا معظم الوقت كنت بفكر فيها. And when it was time to leave. ولما كان بيجي ميعاد المروح بتبقى مش عايزة تروح. Miss Havisham always gave me a coin and told me to come back on my next birthday. كانت دايما بتديني عملة معدنية وتقول لي تعالى السنة الجاية في عيد ميلادي الجاي. Betty soon became an important member in our household. Betty بعدها بدأت تبقى فرد أساسي في البيت من أفراد البيت. She looked after everything well. كانت بتهتم بكل حاجة بطريقة كويسة جدا. And also cared for my sister. وكمان كانت بترعى أختي وبتهتم بيها. Mrs. Joe couldn't no longer walk or speak. خلاص ما عادتش بتعرف لا بتتكلم ولا تمشي. And now I felt sorry for her. وصعبت عليا. As the weeks became months والأسابيع عدت بقت شهور والشهور and the months became years والشهور بقت سنين اسمها months زي ما اتفقنا مش months والشهور بقت سنين اللي هو الأيام عدت وفاتت يعني. I also saw how kind and good Betty was. شفت ازاي بيدي دي كانت طيبة جدا وعطوفة وكويسة. One day وفي يوم من الأيام I said to her فقلت لها ايه Betty I want to become a fine gentleman. أنا عايز أبقى راجل محترم كده ليه مكانة في المجتمع. But don't you think you are happier as you are Pep؟ فبتقول له طب انت شايف وهي مستغربة قوي متفاجئة من السؤال يعني. فبتقول له انت مش شايف كده انك حياتك كويسة يعني؟ قال لها nobody لا يا بدي. I explained I will never be happy unless I can lead a different life to the one I live now. انا مش هحس ان انا مبسوط وسعيد الا لما اقدر اكون حياة افضل من الحياة اللي انا عايشها دلوقتي. She looked down and was quiet. فبصت في الارض كده وسكتت. فكملت كلامي اللي هو بيب يعني بيقول لك I don't want to be just a blacksmith. أنا مش عايز أبقى مجرد حداد وخلاص. Ever since I met Stella and Miss Havisham's من ساعة ما قابلت ستيلا وميس هافيشام I have wanted to improve myself. بقيت عاوز أطور من نفسي وأحسن من نفسي. She's so beautiful and clever. البنت دي جميلة جدا وذكية. And I admire her very much. وأنا معجب بيها جدا. After a moment وبعدها بلحظة كده Betty asked quietly. فقامت سألها سؤال بهدوء كده. Do you want to become a gentleman to upset her or to marry her؟ فبتقول له طب هسألك سؤال. انت عايز تبقى راجل محترم كده عشان تغيظها ولا عشان تتجوزها؟ If you want to upset her لو انت عايز تضايقها وخلاص او تغيظها then you shouldn't care what she thinks. ما يهمكش هي بتفكر في ايه ما تشغلش بالك. امال بقى if you want to marry her لو انت عايز تتجوزها she probably isn't worth the effort. هتلاقيها على الاغلب يعني ما تستحقش تعبك ومناحيتك اللي انت بتفكر فيها دي. That may be true, I replied. فبيب قال لها يمكن أن يكون عندك حق but I still admire Stella so much. ولكن أنا معجب بستيلا جدا. I knew that I was making a mistake. أنا عارف إن أنا عملت حاجة غلط أو أنا غلطت but I couldn't change my feelings. بس مش قادر أغير مشاعري ناحيتها. يعني بيب بيقول إن هو ممكن يكون اللي هو بيعمله ده أو تعلقه بستيلا ده مش مظبوط أو حاجة مش كويسة بس مش قادر يغير مشاعره ناحيتها. Betty told me then that she was glad I could talk to her. فبيدي قالت له والله أنا مبسوطة إن أنت اتكلمت معايا وفتحت لي قلبك يعني. And said she would never tell anyone else. ومش هقول لأي حد تاني على أي حاجة من اللي حصلت بينا أو من الكلام اللي دار بينا يعني. I will always tell you everything Betty. فقلت لها خلاص وأنا هحكي لك على كل حاجة. Until you are fine gentleman she replied. فقالت له بقى لحد ما تبقى راجل محترم زي ما انت بتقول كده. In a strange sad voice. بتقول الكلام ده وصوتها غريب وحزين كده. I wish that I could love Betty. She was a far better person than Stella but my heart was set on Stella. فبيدي دي اللي كانت بتعلمه في الأول خالص في المدرسة اللي هي الليلية اللي كان بيروحها دي. فهي شكلها بتحبه. فبيب بيقول ايه اتمنى ان انا احب بدي هي احسن بكتير جدا من ستيلا اللي انا متعلق بيها but my heart was set on Stella. بس قلبي خلاص مصمم على ستيلا مش عايز يغير رأيه. It seemed impossible that my wish to become a gentleman would come true. كان مستحيل او كنت شايف
إنه مستحيل جدا إن أمنيتي إن أنا أكون راجل محترم في البلد دي تبقى حاجة تتحقق، يعني الأمنية دي مش هتتحقق. but one evening، ولكن في إحدى الأمسيات كده، while Joe and I were at the village inn، وأنا وجو قاعدين في الحانة أو في المطعم بتاع القرية، listening to Mr. Wopsle reading aloud from a newspaper، قاعدين بنسمع مستر ووبسل وهو بيقرأ بصوت عالي من إحدى الجرايد. I noticed that a stranger was looking at us. لاحظت إن في حد غريب، شخص غريب مش من البلد، قاعد يبص علينا. Then I remembered him. وبعد كده افتكرته. He was a gentleman I had met on the stairs at Miss Havisham's house years before. ده الراجل اللي أنا قابلته على السلالم وأنا نازل من عند ميس هافيشام من كام سنة فاتوا. Is your apprentice Pip here? The dark man asked us. فالراجل ده قام جاي كده عندنا وقام سائل جو. looking at جو، بيبص على جو كده وبيسأله، فبقول له هل المتدرب اللي عندك الصبي بتاعك موجود يعني؟ I need to speak privately to you both. أنا عايز أتكلم معاكم انتوا الاتنين على جنب لوحدنا، يعني مش قدام حد. He sounded like an important man. الراجل كان شكله راجل مهم أوي، ابن ناس أوي. So we invited him to come back to the workshop with us. فقلنا له، عزمناه إن هو يجي معانا نرجع الورشة بتاعتنا. طبعا الورشة في البيت زي ما احنا عارفين. Once there، أول ما وصلنا هناك، he said he was Mr. Juggers, a lawyer from London. قال إن هو كان اسمه مستر جاجرز، محامي من لندن. I'm working for someone but I can't tell you their name. أنا شغال عند ناس بس ما أقدرش أقول لكم اسمهم. He explained. I have to tell you that Bib has great expectations. أنا لازم أقول لك إن بيب ده قدامه توقعات أو مستقبله هيبقى حلو قوي. He will receive a large amount of property in future. قريب قوي هيبقى عنده فلوس كتير قوي. So now he must have an education. فلازم يتعلم تعليم كويس جدا. The only condition is that he doesn't ask who his benefactor is. الشرط الوحيد عشان يستلم الثروة دي والأملاك اللي هتجيله دي إنه ما يسألش مين البنفاكتور بتاعه أو الراعي أو الراجل اللي هيصرف عليه أو فاعل الخير ده. يعني في حد فاعل خير هيديله فلوس كتير جدا او ممتلكات كتير، بس الشرط الوحيد انه ما يسألش هو مين وما يعرفش هو مين. I immediately agreed. طبعا ما صدقت، قلت له يا باشا امين. Joe was so surprised that he didn't object at all when Mr. Juggers asked him if he could end my apprenticeship immediately. فطبعا جو هو كمان كان مستغرب ومتفاجئ ومش فاهم حاجة وما اعترضش. object هنا معناها اعتراض، ما اعترضش لما مستر جاجرز قال له ان هو ينهي تدريبي في الحدادة ده دلوقتي حالا. I have a large sum of money for you. قال له انا معايا فلوس كتير ليك. مستر جاجرز continued turning to me، وهو بيبص لي، بص الباب يعني وقال له انا معايا فلوس كتير ليك. and your education will begin soon in London with Mr. Matthew Bucket. شغلك او تعليمك هيبدأ قريب جدا في لندن مع مستر ماثيو باكيت. He will be your teacher and he will make a gentleman of you. هيبقى المدرس بتاعك وهو يعلمك بقى الاتيكيت والاصول والبتاع عشان يخليك ايه، راجل محترم كده. but first، ولكن اولا، take these 20 pounds to buy some new clothes. خد ال 20 جنيه دي. طبعا 20 جنيه دي مش حاجه بسيطه، يعني ده 20 جنيه اطلع اشتري بيها هدوم وشبرق نفسك. when Joe was asked if he needed any money for losing me at the blacksmith's، فلما مستر جاجرز ده سأل جو، فبيسأل جو بيقول له دلوقتي احنا خدنا الصبي بتاعك، انت محتاج بقى فلوس تعويض على ان احنا خدناه منك من الورشة يعني. فراح رد عليه قال له Pip is welcome to go and find his fortune. لا، ألف سلامة، يروح ويدور على الثروة بتاعته وربنا يصلح حاله يعني. Money makes no difference to my feelings to him. الفلوس مش هتفرق في حبي ليه، أنا بحبه مش عايز منه حاجة، أو الفلوس مش هتغير اللي جوايا ليه يعني. We will always be best friends. احنا هنفضل دايما أفضل أصدقاء وهنفضل دايما مقربين من بعض. بعد كده بقول لك جو was so good and kind. جو ده كان راجل طيب جدا وكويس جدا and really cared about me. وفعلا كان بيهتم بيا وبيرعاني. When he and Biddy realized that I was to leave them in just a week، ولما عرف هو وبيدي ان انا هسيبهم في خلال اسبوع، they both congratulated me. هما الاتنين باركولي. but they didn't say much more than that. بس ما قالوش حاجة أكتر من كده لأن هما الاتنين زعلانين، هو عشان متعلق بيه وصاحبه من صغره، وبدي طبعا لأن هي بتحبه زي ما احنا عارفين. I knew that they were sad that he was leaving. عرفت إن هما زعلانين عشان أنا ماشي. My sister didn't understand what was happening. أختي ما كانتش فاهمة إيه اللي بيحصل. Although Betty tried to explain everything to her.
على الرغم من ان بدي فضلت تحاول تشرح لها بس هي برضه مش مستوعبة ايه اللي بيحصل يعني. I decided that when I had bought my new clothes I would put them on at Uncle Blumblechuck's house. وقررت ان انا لما اشتري هدومي الجديدة هروح اجربهم او البسهم في بيت مستر بلامبلشوك. I don't want all the poor people in this village to see me in my fine clothes. I explained to Joe and Betty. فقلت لهم، بيتكلم جو وبيدي بيقول لهم انا هروح اشتري هدوم جديده واروح البسها في بيت مستر بامبلشوك. ليه يا باشا؟ قال له عشان مش عايز الناس الفقراء اللي موجودين في القريه دي يشوفوني وانا لابس الهدوم الجديده الحلوه عشان ما يحسدونيش بقى وكلام من ده. they were both silent. فسكتوا هما الاتنين. انكل يعني هو باع اصله من قبل ما يتغير اساسا يعني. مستر او انكل بامبل تشوك however was delighted. ولكن مستر بامبل تشوك كان فرحان قوي ومبسوط بحاجه زي دي. I will never forget you Joe I said. فبقول لجو وانا ماشي انا عمري ما هنساك. as I left the blacksmith's a week later. بعد وانا ماشي من ورشة الحدادة بتاعته بعدها باسبوع. however على الرغم من ان ده انترس في الحقيقة يعني I had begun to feel more and more ashamed of Joe's poor education. مش بقولكوا بقى أصله بدأت أحس بالخجل من تعليم بور التعبان، جو التعبان ده. يعني جو كان متعلم تعليم تعبان كده على قده. فبدأت أحس بالخجل، أنت إزاي أنت مش متعلم زي ما أنا هتعلم؟ يعني حتى مش يستنى أما يتعلم ويبقى ليه مكانة، لأ من أولها كده بقى أصله وبقى الدنيا كلها. When I said goodbye to Betty وأنا بودع بدي I asked if she could teach Joe to speak better. فقلت لها وأنا بودع بدي كده بقول لها إيه، حاولي تعلمي جو إن هو يتكلم بطريقة أفضل من كده. يعني حاولي تعلمي الإتيكيت والأصول في الكلام شوية، بدل ما هو بيتكلم زي الفلاحين كده أو مش عارف إيه. طبعا شبع بعد جوع زي ما إحنا عارفين، أي حد شبع بعد جوع ابعد عنه يا ابني، ربنا يكفيك شره يعني. I asked if she could teach Joe to speak better but to my surprise she refused. ولكن اتفاجئت أول لما رفضت، قالت لي لا مفيش الكلام ده. أنا قصدي على بيب هو اللي شبع بعد جوع مش الفلاحين، عشان محدش يفهمني غلط. أنا فلاح ابن فلاح يعني ماشي. فبقول لك إيه but to my surprise she refused. suddenly فجأة I felt lonelier than ever before. فجأة حسيت إن أنا بقيت لوحدي ومليش حد أكتر من الأول. أنت اللي عملت في نفسك كده بقى، ما تلومش إلا نفسك، ما تنحناش. طيب نيجي بعد كده بقى على الأسئلة. ولك سيدي to fix the wooden box he needed a and some nails. عشان يصلح الكرسي المكسور محتاج oven فرن ولا opener فتاحة ولا hammer شاكوش ولا mixer خلاط. طبعا محتاج ايه؟ hammer شاكوش. طيب try to be calm don't be. حاول تهدى ما تبقاش ايه؟ upset. tolerant يعني متعاون. confused مرتبك. astonished يعني متفاجئ او متفاجئ. Next is the same mistake. Never is the same mistakes or it would be a kind of stupidity. يبقى never ايه؟ make a mistake ولا do a mistake؟ لا make a mistake. ما تعملش نفس الغلطة تاني. make a mistake. ما تعملش نفس الغلطات تاني وإلا ده يبقى نوع من أنواع الغباء يعني. You know that my A is set on my children. They are the world for me. My elbow كوعي ولا lung الرئة ولا stomach المعدة ولا heart؟ طبعا قلبي. مصمم على كذا على ولادي او مركز على ولادي يعني هم العالم بالنسبه لي. والله. The police asked him to commit the murder. evaluate ولا suspect ولا appreciate ولا respect؟ طبعا تبقى ايه؟ evaluate يعني يقيم و appreciate يعني يقدر و respect يحترم. طبعا suspect شكوا فيه يشتبه. children often are scared of. طبعا يخاف من scared of يعني الأطفال دايما بيخافوا من الكلاب. It's not good to accuse people without any. طبعا ايه without any proof من غير دليل. ما تتهمش حد من غير ما يبقى عندك دليل. After his birthday party he was exhausted because he had to meet many ايه بقى many hosts ولا guests ولا spectators ولا patients مرضى. hosts يعني مضيفين و guests يعني ضيوف و spectators يعني مشجعين. طبعا ايه guests هو هيستقبل ضيوف مش هيستقبل hosts. host اللي هو صاحب البيت، امال الجست الضيف اللي جاي لك. She was a kind woman. كانت ست طيبة. She was a to many charities. يبقى ايه benefactor طبعا يعني متبرعة او فاعلة خير. We all expected that she would win the gold medal because she was a to do that. يبقى she was a determined. احنا عرفنا ان هي او توقعنا ان هي تفوز بالميدالية الذهبية ان هي كانت مصممة على ده. Someone who is invited to an event or special occasion is a
who is invited مدعو لمناسبة طبعا guest برضه ضيف، اللي بيدعو هو الهوست، امال المدعو المعزوم يعني ده اللي اسمه guest. طيب بعد كده يا سيدي بيقول لك ايه؟ A means a building that belongs to you. بيت ملكك، طبعا honesty يعني الصدق، facility يعني مؤسسة، ability يعني قدرة، يبقى property يعني ملكية أو ممتلكات يعني. And that object or some information that shows something is true. object يبقى حاجة أو معلومة بتثبت صحة أو عدم صحة شيء، زي ما قلنا اسمها ايه؟ proof، دليل. Your heart ايه؟ on something when you really want it or want to do it. يبقى ايه؟ your heart is set on يعني مصمم على كذا، set on. feeling that good things will happen means ايه؟ انك تحس ان حاجة كويسة تحصل، ده طبعا ايه؟ expectations يعني تطلعات او امال او تطلعات او طموحات زي ما قلنا. objection طبعا يعني رفض، determination يعني اصرار، evaluation يعني تقييم. طب ايه is a large group of people who have gathered together. gathered يعني تجمعوا، together يعني مع بعض، يتجمعوا مع بعض to do something، يبقى ده اللي اسمه ايه؟ crowd، حشد او جماعة من الناس. organization طبعا منظمة، establishment يعني مؤسسة، community يعني مجتمع. طيب لو قالك to live together يبقى ايه؟ community، مجموعة من الناس اتجمعوا عاشوا مع بعض في حتة معينة، ده اسمه community. أمال بيتجمعوا عشان يعملوا حاجة، ده اسمه crowd، حشد أو جماعة أو زحمة يعني. An area of ground where people are buried often next to church means حتة من الأرض الناس بتدفن فيها، اللي هي المدافن يعني أو المقابر. طبعا cave يعني كهف، airport مطار، office مكتب، يبقى إيه؟ graveyard اللي هي المقابر. To a means to think that something is probably true, especially something bad. إنك تقتنع أو تفكر إن الحاجة دي ممكن تكون حقيقية، وخصوصا لو الحاجة دي وحشة طبعا اسمها إيه؟ suspect، إنك تشك في حاجة. something that is useful or good، حاجة مفيدة أو كويسة. but difficult to do means to be worth إيه؟ the effort، يستحق العناء. A is a person who gives someone money to help them improve their lives. طبعا ده يبقى اسمه ايه؟ benefactor زي ما قلنا، يعني متبرع او راعي. كده هيكون خلص chapter 4. يا رب يكون عجبكم، ولو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وانتظروني ان شاء الله في chapter 5 قريب. ولو حد عنده سؤال يكتبوا لي في الكومنتس او ابعتوا لي على الواتساب او على الفيسبوك، كل لينكاتي وارقامي موجودة على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.